أهلا وسهلا أحبائي مشاهدي مريم TV بحلقة جديدة من برنامج فيريتاس. قيمة الحياة لا تنتهك، وهي حقيقة أساسية للقانون الأخلاقي الطبيعي وأساس جوهري للنظام القانوني. هالعبارة وردت برسالة مجمع عقيدة الإيمان السامري الصالح يلي فيها أعلنت الكنيسة الكاثوليكية أنه الموت الرحيم هو جريمة ضد الحياة. أكيد هو إعلان قوي وصادم، ولكن هيدي حقيقة دامغة بتأكد أنه علينا نحترم الحياة بكل الظروف وبكل مراحلها. بحلقتنا اليوم أعزائي رح نقول نعم للحياة ولا للموت الرحيم ولا الإجهاض. دول عديدة عم بتشرع الإجهاض والموت الرحيم أو القتل حسب إعلان الكنيسة. أكيد هالمواضيع بتطرح إشكاليات عديدة بما يخص الألم ومعنى الألم، بما يخص مسؤولية المجتمع ودور الآخر بالمحافظة على الحياة، وأكيد حق المرأة كمان بالتصرف بجسدها وأمور أخرى. ولكن بحلقتنا اليوم رح نشوف شو البديل عن كل هالأفعال، وكيف فينا نقول حقيقة نعم للحياة. فلاش. Ce dimanche, pour sa 17e édition annuelle, la Marche pour la vie a réuni 20 000 personnes selon les organisateurs, 6 300 selon la préfecture de police, contre l'avortement et l'euthanasie. Faisons monter la température! Montrons-leur que nous sommes une génération de feu! Ici, à ma droite, nous avons Lucie Pachery. Cette année, les enjeux sont particulièrement cruciaux pour ce collectif d'associations pour la défense de la vie. La Marche pour la vie a pour vocation de porter le message de la protection de la vie, de la conception à la mort naturelle. Cette année, avec la Convention citoyenne et les propositions qui seront probablement à venir du gouvernement sur un projet de fin de vie, nous craignons l'émergence d'une proposition sur l'euthanasie. S'il vous plaît, écrivez à vos députés et à vos sénateurs pour leur dire votre opposition déterminée à l'euthanasie et au suicide assisté. Dites à vos sénateurs votre rejet de la constitutionnalisation de l'IVG. Le collectif a fait 10 propositions au gouvernement pour que la vie devienne une priorité nationale. Parmi elles, venir en aide aux femmes enceintes précaires et permettre à tous d'avoir accès aux soins palliatifs. À ce jour, 2/3 des Français éligibles n'y ont pas accès. Il faut 100% de soins palliatifs et 0% d'euthanasie. On sait qu'il y a un fort déficit en matière de couverture de soins palliatifs pour la population française. Donc c'est la proposition, par exemple, qui peut découler du fait qu'on est opposé à l'euthanasie. Parce qu'il faut effectivement soigner la souffrance en fin de vie de manière adaptée. La vie pour tous, tous pour la vie. La vie pour tous, tous pour la vie. Est-ce que vous êtes d'accord ? Et c'est pour porter ce message de vie que les jeunes ont fait entendre leur voix tout le long de la marche. Alors que la France enregistre plus de 200 000 avortements par an, Charlotte, qui veut devenir sage-femme, se sent directement concernée. En tant que future professionnelle de santé et principalement du coup dans le domaine du début de la vie, eh bien, j'aimerais redonner un élan dans les milieux de la santé, vraiment pour la vie et pour la soutenir jusqu'au bout, du début à sa fin. Oscar, jeune militant, se dit confiant dans l'avenir du mouvement. Les décisions récentes en France nous rendent bien sûr très tristes, mais on est très optimistes. أعزائي المشاهدين، بهالحلقة مثل ما ذكرنا رح نحكي ونقول لا للموت الرحيم وللإجهاض. بيسعدني استضيف معي اليوم فيروز جعجع، هي ممرضة مجازة منسقة في الإدارة الطبية في مستشفى سيدة لبنان، وهي حائزة على دبلوم جامعي بأخلاقيات الحياة. فيروز، أهلا وسهلا فيك ببرنامج فيريتاس. انبسطت كثير أنك معي اليوم، خصوصا تنحكي بهالموضوع الحساس يلي بهمنا كلنا وبهم كل الجسم الطبي أكيد كمان. أهلا وسهلا فيك. ميرسي، وأنا كمان إلي الشرف اطلع معك بحلقة تحكي عن موضوع هالقد قايم وهالقد فيه إنسانية. أهلا وسهلا. فيروز، مثل ما شفنا بالفيلم او الفيديو اللي طرحناه ببداية حلقتنا، لحتى شفنا كثير في ناس عم بيعترضوا على موضوع الأوتنازية اللي هو الموت الرحيم، واللي هو موضوع حلقتنا. هلا اكيد نحن ما رح نفوت كثير بالتفاصيل لانه الموضوع بياخد كثير اشكاليات ويعني بده وقت اوسع من يلي نحن عنا اياه اليوم. بس بحب بالبداية هيك تحطينا شوي بالاطار انه شو هو الموت الرحيم، يعني اي متى نحن بنقول صار في فعل موت رحيم، يعني act بيقوم فيه، هلا بعدين بنشوف مين يلي بيقوم بهال act، بس شو هي انواعه او شو هو هالموت الرحيم او ال euthanasie؟ مثل ما قلتي الموت الرحيم ال euthanasie، انا شخصيا ما بسميه الموت الرحيم، انا بسميه القتل الرحيم، لانه هيدا جريمة لإلي انا بال définition تبعه بكل كيف ما قريتي هو التسبب بوفاة مريض عم بيعاني، عم بيتألم، عنده عوارض وما عنده أمل بالشفاء. نعم. يعني كل هالعوارض وهالأوجاع اللي عم بحس فيها ما عنده فيها، ما راح تنتهي إلا بيعتقدوا بالموت. نعم. فبيقرروا يروحوا على قتل هالمريض، مش لأنه نحن إذا ما نحكي عن الموت الرحيم نحن بنقول ارحمنا يا رب عند ساعة موتنا. نعم. الموت الرحيم هو من ربنا. نعم. نحن هون عم نحكي عن قتل رحيم. هو إذا فينا نقول عن قتل، يعني لأنه هو ما في قتل رحيم، القتل ما في رحيم. مزبوط. عشان هيك بيعطوها التعبير الموت الرحيم. مزبوط. وهو بينعمل بطريقتين الموت الرحيم. نعم. سواء passif أو actif، يعني يا إنه في علاجات ما بنقدمها للمريض، في عناية معينة ما بنعطيها للمريض. نعم. ونتركه يموت، أو بنتقدم نعطيه دواء إبرة نقتله للمريض. نعم. نحن هون بلبنان، أكيد حضرتك يمكن مطلعة شوي، يعني هلا أكيد مانك متخصصة أنت بالقانون، بس مطلعة أكيد حسب خبرتك ومهنتك. شو بيقول القانون بهالموضوع؟ هلا يسمح بالموت الرحيم هون بلبنان؟ هلا كمان قبل كتير مهم، اوقات في عندك اللا ارادي والارادي. نعم. الموت، القتل الرحيم الارادي، يعني اذا المريض واعي بكامل قواه العقلية فيه يطلب please ما بقى بدي اعيش اقتلوني، او في حال هو كان بغيبوبه او ما عنده القدرات بقى يعبر عن شو بده، بيجوا الاهل وبيطلبوا من الطبيب انه ما انه يوقف له حياته. وبالحالتين القانون اكيد بلبنان وباغلب بلاد العالم منه هيدا شيء منافي للقانون، هيدا جريمة. نعم. هلا في بعض البلاد بيسمحوا فيها، في بعض الولايات بامريكا، مش كل الولايات بيسمحوا نعم. بال euthanasie. مثل ما شفنا اليوم بالفيديو باوروبا، بعض الدول باوروبا، بس ما هيدا شيء، هيدا بضل جريمة وبيعاقب عليها القانون، والعقاب بيوصل لحد السجن مدى الحياة. نعم. فينا نقول هون كمان هو ضد يلي مثلا اذا الطبيب، هلا بنشوف مين يلي بيقوم بهالفعل، يعني اذا الطبيب او الممرضة انتم بتحلفوا انه تحافظوا على الحياة وتهتموا وتعملوا عناية للحياة وتحافظوا عليها، هيدا كمان ضد هالشيء يلي انتم بتكونوا حالفين. من هيك الاطباء ما حدا بيقبل، لانه هن بقانون الآداب الطبية في عندهم القتل ممنوع، القتل عن قصد أو عن غير قصد بالحالتين، وضد مبدأ المهنة من أساسها. مبدأ المهنة هي الحفاظ على الحياة، بالعكس. نعم. نعم. هلا نحن بنشوف هون انه مثل ما شفنا في ناس عم تعترض على موضوع ال euthanasie، الموت الرحيم، وعلى موضوع الاجهاض كمان بمحلات ثانية، وفي دول مثل ما حضرتك ذكرتي ومنهم البلجيك، وشفنا كمان بمطرح انه فرنسا بعدها ضد هالموت الرحيم، بس ولكن يمكن يصير شيء بشهر اذار، لانه في مطالبه لاحترام او le droit بحق الموت بكرامة. هيدي هي يعني هون برايك شو عم تكون الحجة ليطالبوا بالموت الرحيم هالناس يلي بأيدوا هيدا الفعل؟ المؤيدين للموت الرحيم عم يحكوا عن حرية المريض بالقرار، يقرر انهي حياته، هي من ضمن حرية الانسان. نعم. بيحكوا عن الحق الانسان انه يموت بكرامة، يعني la dignité خلال الموت. بهالسبب انه يوقفوا الحياة قبل ما يصير يعني تعبان المريض لدرجة انه بينلبس بكرامته. بيحكوا عن سبب انه هن هالمريض اللي ما عنده امل بالشفاء اخذ حاجز سقط بالمستشفى، عم بيستعملوا له معدات ممكن يستفيد منه مريض عنده امل بالشفاء، انه مثل كانه عم ياخذ من درب حدا ثاني شيء. ايه هي احدى الاسباب يلي الحجج. حجج. نعم. وبيحكوا كمان، حكينا عن الكرامة، عن الحرية، وعن ال qualité de vie، يعني الحياة هي بجودتها، مش بقد ايه بتعيشي كم سنة، قد ايه ال qualité de vie منيحة. نعم. بيحكوا يعني مبدئيا هو هن الاسباب الاكثر شيء بينحكى فيها. نعم. هلا نحن مثل ما ذكرت بالمقدمة، بتقول رسالة مجمع عقيدة الإيمان السامري الصالح حول رعاية الأشخاص بمراحل الحرجة والنهائية من الحياة، بتحكي عن أنه غير قابل للشفاء لا يعني أنه غير قابل للعلاج. يعني مثل ما حضرتك ذكرتي، هالأشخاص بيكونوا بمرحلة أخيرة من حياتهم، معروف أنه ما بقى في أمل أو بالشفاء، هيدا عم نحكي طبيا. بس هون حسب هالرسالة يلي أصدرها مجمع عقيدة الإيمان بيقول بعده قابل للعلاج. عن أي علاج هون عم نحكي؟ العلاج هون مثل ما سمعنا هلا بالفيديو اللي شفناه، بينحكى عن علاج، عن soins palliatifs. نعم. العناية الملطفة، يعني نعم. بنعالج عوارض، ما بنعود نعالج مرض، ما بنعالج للشفاء لأنه ما في أمل بالشفاء. نعم. بنعالج العوارض اللي بيكون الأوجاع، المريض منه عم بيقدر ياكل بنأمن له طريقة ليقدر ياكل، منه قادر يتنفس بنأمن له وسائل تساعده يتنفس، بنعطيه العلاجات للأدوية للأوجاع شو ما كانت. نعم. بنهتم فيه من كل النواحي، بس هالعلاجات اللي عم نقدمها ما رح تودي للشفاء. للشفاء. هي بس pour soulager، يعني هي palliatif. نعم، لتخفف الألم والأوجاع. بس حسب خبرتك فيروز، أكيد في أوقات ما بتقدروا تخففوا الآلام، يعني بفتكر بيوصل في مرضى بأمراضهم المستعصية أو بتكون أمراض كتير مستعصية وقوية، بيوصلوا لمرحلة كل الأدوية أو العلاجات لتخفيف الألم ما بتعود تأثر، هيك بعرف. بتفيد، بضل في وسائل قد ما يعني بضل في، بصيروا يطلعوا شوي بالدوزات أكثر، أو بيطلعوا بيزيدوا يعني بيصيروا يعتمدوا على كذا دواء، بيعملوا مثل association بأدوية تي يعملوا soulagement autant que possible قد ما بيقدروا يعني. نعم. نعم. بلا بضل يتأمن هيدا الشيء، بضل أكيد بصعوبة بتصير تشوف المريض عم بيعاني قدامك كتير وعم تطلع بدوزات كتير، بس بضل هالشيء يتأمن. نعم، يعني بتعتبرك طبيا بضل في مجال انه يتخفف هالألم ويتساعد المريض بهالمراحل الأخيرة من حياته. هلا هون حسب ما بنشوف يعني انه الكنيسة بتقول هي ضد هي هالموضوع موت الرحيم هو جريمة ضد الحياة. وهلا كمان رح نكون باتصال مع أبونا شوقي كرم اللي هو متخصص كمان بهالمجال ورح يوضحنا شوي أكثر نظرة الكنيسة. بس كمان السؤال اللي بنسأل، بتقول الكنيسة إنه مفروض بهالمرحلة من الحياة يترافق هالشخص المريض، ومثل ما حضرتك ذكرتي طبيا بده يصير في عناية خاصة، عناية ملطفة لحتى يكون عم نخفف من أوجاعه، بس كمان في مرافقة، مرافقة إنسانية، روحية. صح. مين يلي بيكون مسؤول أو من هو الذي يرافق في نهاية الحياة؟ هل هو الممرضة أو مين يلي برأيك رح بيكون مسؤول عن هالمرافقة؟ هي هن équipe multidisciplinaire، يعني مؤلفة من عدة أشخاص. بالمستشفيات إجمالا أغلب المستشفيات صار عندهم service اسمه soins palliatifs، خاصة بالمستشفيات اللي فيها أمراض سرطانية عاملين service soins palliatifs. بيكون في بقلبه أكيد الممرضة، أكيد في طبيب مسؤول، أكيد في psychologue، أكيد في حدا support spirituel بيكون يا خوري حسب رجل دين حسب دين المريض، رجل دين مرافق، بيكون في physiothérapeute، بيكون في حدا من ال diététicienne، يعني كل الاختصاصات بيشتغلوا مع بعضهم تيأمنوا des soins، وبيجتمعوا دوريا، يعني بيجتمعوا على كل cas بكايتها وبيأمنوا soins palliatifs لهالمريض. نعم. يعني هيدول أشخاص بيكون عندهم كيف بدي أقول لك تنشئة spéciale، يعني مزبوط. متخصصة إنه يرافقوا المريض. مزبوط. في اختصاص في DU بينعمل بال USJ، مرافقة المريض في بآخر الحياة، وأغلبيتهم بيكونوا des infirmières، يعني أغلب الأوقات بيكونوا des infirmières أو des psychologues، وبيلعبوا دور كتير مهم بهودي السيرفيسات. نعم. قد ايه بتشوفي أنت فيروز حسب خبرتك ومهنتك مهم هالحضور هالفريق بقلب المستشفى؟ هذا الفريق كتير مهم وجوده، وكتير support يمكن للأهل كمان قد ما للمريض. نعم. بس أنا بعد خبرتي هالسنين كلها بتحس المريض ال support الأساسي هو أهله. يعني أنا بلاقي المريض اللي entouré بأهله بهالمرحلة كتير مهمة، يعني ما حدا بيعوض له عن أهله. هلا أكيد عم بيتأمن كل شيء تقنيا من هال équipe. نعم. بينما العاطفة اللي بتكون يعني بهاللحظات من الحياة بآخر الحياة، الأهل كتير مهمين. نعم. بضلهم دورهم أساسي. أكيد. بس كمان الأهل هون بدهم مثل ما حضرتك ذكرت بدهم يترافقوا، لأنه هن كمان عندهم هالخوف، بدهم يفقدوا هالمريض، عندهم خوف كيف بدهم يواجهوا فكرة الموت كمان، يعني كتير صعب كمان للأهل، أصعب من ال équipe الطبي يلي شوي بيكون هيك à distance من المريض، مش مثل الأهل يلي عندهم هالعاطفة تجاهه. مزبوط. الفريق هيدا هو بيهتم كمان بمرافقة الأهل. مزبوط. بس كمان هيدا الفريق لازم يكون كمان مرافق، supporté، ايه يكون كمان هو مرافق. نعم. لأنه لو ما عبر ال paramédical أو الطبيب، لو ما عبروا، بس هن عم بحسوا مع كل مريض. نعم. هلا عم ال refoulé يعني بيوصلوا لوقت أكيد رح يتعبوا. أكيد. هودي الناس كمان لازم يفرسوا ولازم يترافقوا psychologiquement. أكيد. أهم شيء. أكيد. يعني هن كمان بمواجهة اليوم الموت كل يوم. وكتير مهم يضلوا يتأثروا يعني. مزبوط. يعني إذا ما بقى عم بيتأثروا كمان مشكلة ثانية إنسانية. مزبوط. مزبوط. أو إنه عم بيحسسوك ما عم بيتأثروا، وهن عم بيتأثروا، عم بيعملوا refoulement، يعني مزبوط. عم بيخبوا مشاعرهم كمان. هيدي منا شغله صحي. مزبوط. رح يكون يصير لها مثل تداعيات بعدين على طريقه عملهم وعلى نفسيتهم كمان. وعلى حياتهم. وعلى حياتهم اكيد. قد ايه دور المرافقة الروحية هيك بخبرتك وبالتزامك حضرتك مثل ما بعرف بتحسي كمان اساسي بهالمطرح؟ ليكي فيكي، بس أدرست، بس يعني تسمعي ال formation ات أو تحضري، بتقولي كل اللي عم بيحكوا بيكونوا اختصاصات وعن جد ناس معهم شهادات كتير مهمة، بتحسي كأنه كل أفكارهم أخذينها من المسيح. يعني أنا بكونوا عم بيحكوا برجع بقول يعني كل شيء كأنه راجعين للإنجيل. نعم. واخذين تعاليم الإنجيل وعم بيقولوا لنا إياها. نعم. كتير فيها كنت يعني spirituel فيها أو الديني فيها كتير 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 أساسي. نعم. كتير. بس اوقات هيك مثل كانه ما بيحبوا يحطوا كلمة مسيح. لا. او نحن بيشتغلوا على كل هالمبادئ وهالتعاليم بس من دون ما يذكروا هذا الشيء. ايه ils évitent انه ينجاب السيرة، يمكن لانه نحن بلد متعدد الطوائف ممكن والديانات. والديانات. مزبوط. ممكن يكون، بس انه عن جد اذا بتفكري فيهم كلهم بتلاقي كل شيء طالع، بترجعي بتلاقيه من نقطة من الإنجيل. نعم. هو أكيد البعد الروحي غير التدين كمان، يعني كل شخص عنده بعد روحي لازم يهتم فيه بحياته إلى جانب البعد الجسدي وكل هالأمور، ومش ضروري يكون التزام ديني يعني، بس في بعد روحي لازم الشخص يهتم فيه وحسب كل ديانة شخص وكل معتقداته يعني. نحن هلأ رح نكون باتصال مع أبونا شوقي كرم. حضرتك أبونا شوقي كرم صرت معنا، أهلا وسهلا فيك ببرنامج فيريتاس. أنا بشكرك على هالوقت اللي عم تعطينا إياه. الله يخليك ويعطيكم العافية. ميرسي، أهلا وسهلا فيك أبونا. نحن اليوم عم نطرح موضوع الموت الرحيم، يعني هو نحن عم نحكي أنه كعنوان كبير نعم للحياة، يعني في أشياء عم بتكون ضد المحافظة على الحياة كالموت الرحيم أو الإجهاض. بس شوي بدي أشوف أنا وياك أبونا نظرة الكنيسة بالنسبة لموضوع الموت الرحيم. يعني نحن مثل ما بنعرف أنه الكنيسة بتعاليمها وبأساس رسالتها أنه بتتعاطف مع المريض، أنه بتنادي بكرامة المريض، وكمان بتقول بمطرح مثل ما ذكرنا اليوم بحلقتنا بمجمع عقيدة الإيمان في رسالة السامري الصالح، بتقول أنه الموت الرحيم هو قتل أو جريمة ضد الحياة. يعني هون الناس يلي بيطالبوا بالموت الرحيم بيعتبروا أنه من حق المريض أو من بالمحافظة على كرامة المريض أنه يكون له الحق أنه يموت وقتها هو بيقرر. وبموضوع بمطرح تاني بنشوف الكنيسة بتقول أنه هيدي جريمة. فيك شوي توضح لنا هالموضوع؟ بعرف هو كبير وشائك أكيد، وفي مفاهيم كتير لازم تتوضح، بس إذا فينا بهالكم دقيقة نكون شوي عم نوضح هالفكرة. okay. هلا صراحة هو بين المواضيع الأقل تعقيد، لأنه موضوع ال euthanasie أو الموت العذب أو الرحيم، نعم، أكيد مثل ما قلت الكنيسة موقفها وتعتبره جريمة لأنه هو تعدي على الحياة. نعم. هلا ليش تعتبره جريمة وتعتبره تعدي على الحياة؟ لأنه أول شيء اللي بيقبلوا بفكرة ال euthanasie، يعني اللي مهد لفكرة الموت الرحيم، هو الفكر العلمي والفكر العلماني يلي ما عندهم مرجعية الله، وجربوا يحلوا مسألة الألم بارتباطه بالموت والحياة. يعني انطلقوا من فكرة انه هالمريض المتألم الموجوع ما بقى له معنى، ما عم بيلاقي بقى معنى لحياته، حياته رايحة على الموت، انه شو بدي انا، ما فيني اعمل له شيء، فبالتالي احلى شيء فيني اعمل له اياه انه اقدم له موت عذب. نعم. لما بتشيلي مرجعية الله، هون اللي عم بيقدم له او هو اللي عم بيطلب هذا، يعني المريض اللي عم بيطلب هذا بدون مرجعية الله، لانه فقد المعنى، ما عم بيلاقي معنى لا لألمه ولا عم بيلاقي معنى للحياة، وبالتالي بالنسبة له افضل له انه يموت. نعم. بالنسبة للكنيسة يلي مرجعيتها الله ومرجعيتها الشريعة الطبيعية، في عدة مبادئ أساسية. أول شيء، أول مبدأ هو تنطلق تقول لا للموت الرحيم، هو الله هو سيد الحياة. نعم. في بدايتها كما في نهايتها، يعني هو اللي بيعطي الحياة وهو اللي بياخذ الحياة، وبالتالي ما عطى للإنسان، ثاني مبدأ، ما عطى للإنسان سلطان على الحياة. يعني الإنسان منه سيد على حياته، الحياة هي عطية أوكل الإنسان، وكله أنه هو وكيل على هذه العطية، ورح بيأدي حساب عن هالعطية بآخر الحياة. نعم. إذا هذا ثاني مبدأ، أنه المبدأ أنه أنا وكيل، أنا مدعو أني اهتم بهذا الحياة، اعتني، استثمر فيها لما في خلاصي. مشان هيك للطبيب، وهون شغله كثير مهمة، الجسم الطبي بيقصدوا انه هن يكونوا في قسم رسمي، انه يكونوا هن في خدمة الحياة. نعم. منهم هن اسياد على الحياة. وبما انه كمان المريض هو منه سيد على الحياة، ما في يطلب من الطبيب انه يعمل هذا الشيء. ثالث شغله كثير مهمة هي المبدا اللي بتنطلق منه الكنيسة، هي كرامة الشخص البشري، قدسية الحياة. كرامة الشخص وقدسيه الحياة هي في كل الحالات يلي هو موجودين فيها، يعني إن كان بحاله صحية عظيمة ولا متدهوره ولا ناقصه، بتضل ما في شيء بينتقص. نعم. من كرامة وقدسيه الحياة. والشغله الرابعة المهمة هي المعنى اللي بتعطيه، اللي بنلاقيه نحن بالمعنى الروحي يلي بيقدر يساعد المريض المتألم. بتعرفي نحن الألم جزء لا يتجزأ من مسيرة الحياة الطبيعية. أكيد الألم والوجع بحد ذاته هو عبثي لأنه عم ينتقص من الحياة، ولكن لما نشركه مع آلام يسوع المسيح بياخد معنى خلاصي. مشان هيك الكنيسة تدعو كل يلي محيطين بهذا المريض المتألم يلي وصل إلى هيدي الحالة، نحن دورنا كلنا أنه نؤمن له هل الحضور الإنساني يلي والحضور، عندنا حضور طبي ليخفف من الألم، وعندنا حضور إنساني روحي ليخلي هالإنسان يحس بقلب هالوجع، بقلب هالألم، بقلب هالانتقاص من الحياة، إنه إنسان عنده قيمته، محبوب، هو محضون، هو بعد له قيمة وإلى ما هنالك. نعم، كثير حلو أبونا يلي حكيتوا عن هال الاحتضان، احتضان. نعم. الأشخاص بمرافقتهم بآخر حياتهم. بس بدي شوي أشوف بس بعد سؤال، إنه وقتها مثل ما شفنا نحن ببداية الحلقة، شفنا إنه عم بيقولوا أعداد الموت الرحيم أو القتل يلي عم بيصير، حسب ما الكنيسة عم تقول إنه هيدا الشيء قتل أو جريمة، عم بتزيد بالبلدان يلي عم بتشرع هيدا الشيء. يعني أكيد له تداعيات على المجتمع كتير خطيرة للمستقبل. أبونا فيك هيك شوي تقلنا شو هالتداعيات اللي رح تكون؟ الفكرة فكرة ما إنه اليوم لما بنيجي نحن بنعمل هيك، عم بتعرضي أنت إنه عم بيزيد بالبلدان يلي شرعته، هالبلدان يلي شرعته بدنا نعرف إنه النظام تبعولتها، النظام السياسي الاجتماعي هو نظام علماني سلبي، يعني ما عاد في مرجعية الله، مش بس ما عاد في مرجعية الله، ما عاد في مرجعية الشريعة الطبيعية، وما عاد في مرجعية المبادئ والقيم. يعني هو مجتمع تسوده ثقافة ما بعد الحداثة يلي أعطت الإنسان الحرية على كل شيء، يعني على حياته، على جسده، على إلى ما هنالك. فبالتالي هو يلي عم بي يلجأ إلى الاستفادة من هالتشريع هن عادة الأشخاص يلي معنى الوجود، قيمة الحياة بالنسبة لهم مرتبطة بالصحة، الصحة الجيدة، الازدهار والإنتاج، منا مرتبطة بمعنى إنه بعد الموت في حياة تانية، إنه الألم هو بياخد معنى. فبالتالي ال consequences عم تقول إذا النتائج والتداعيات على المجتمع، تداعيات على المجتمع إنه نحن عم بهيدا التشريعات عم إذا بدك نكبر ونوثق ونثبت أكثر فكرة إنسان إله، إنه إنسان هو سيد على كل شيء، بيقدر يتصرف بكل شيء بما في جسده وحياته بحسب ما هو بحس أو بيرتاح أو بيشوف. نعم، ميرسي أبونا، أنا بدي أشكرك كثير على هالمداخلة وعلى هالتوضيح الحلو، ميرسي كثير. خلينا إياكي ويعطيكم العافية. ميرسي، الله يخليك. الله يخليك، merci، bye. فيروز، شفت شوي هيك حسب ما الأبونا حكي، هلا في كتير أشخاص بيقولوا عم يحكي شوي هيك مثاليات وإنه نعطي معنى، ومع إنه كتير صحيح يلي حكيوا. هل أنت بتشوفي فيروز بحالة الشخص وقتها بيكون بألم بآخر حياته، بيقدر بقلب هالألم، بقلب هالتعب النفسي يلي بيعيشه، يكون حر بقراره يطلب إنه يوقفوا له العلاج وإنه يموت؟ هون كمان في إشكالية، يعني نحن عم مننادي إنه المريض هو لازم يقرر شو بده يصير فيه كعلاجات، ك وسائل طبية بدها تنعمل له، يعني هو أكيد القرار له بالأخير بقصص طبية، بس كمان وقت بنوصل على موضوع الموت هون، هل بتعتبري شخص متألم بحالة نفسية صعبة هيك بآخر حياته، وقت بياخد هيك قرار نحن لازم ناخده بعين الاعتبار إنه هيدا قرار حر، ولا أكيد في تأثيرات أخرى؟ هلا الحياة والموت من عند ربنا. الإنسان إذا مؤمن هيك بده يفكر، يعني بده يعيش هيك. هلا إذا هو مصر إنه بده، ما بده، عنده بيعتقد إنه هو حر ينهي حياته وقت اللي بده، يعني مثل الانتحار، حتى بصير تربطيها حتى بالانتحار، يعني ساعتها. نعم، أكيد. أكيد أكيد لا. لأنه نحن لما خلقنا هالنعمة الله أعطى والله أخذ، هو بيعطينا الحياة. نعم. وهو بياخدها. أنا مين بده ينفذ إذا هو حر بهالقرار؟ بس مين قادر ينفذ؟ ليه بده يعلق غيره بجريمة يعني بالنتيجة؟ كمان أكيد. إيه. أكيد. أكيد أنا لا، أكيد ما بعتقد الإنسان الحرية بتحترم بكل شيء، بس مش حرية القتل. القتل بدل قتل، لو قتلتي حالك ولو قتلتي غيرك. نعم. لا، عندنا وصية، نحن بنلتزم بالوصايا، لا تقتل. نعم. أكيد لا، الحرية توصل بكل، أنت حرة بكل شيء بس مش بالقتل، أكيد. نعم. لا. بعد في هيك شغلة هيك لفتتنا كمان، عم بيقول البابا فرانسيس إنه القتل الرحيم هو دايما خطأ، ولكن وقف علاج مرضى يحتضرون يحتمل أن يكون جائز. يعني هون كأنه بمطرح بيقول وقف العلاج فينا نسمح فيه. هيدي شو عم بيحكي هون عن العناية الملطفة اللي حضرتك حكيتي عنها بالبداية، وكيف يعني؟ ما هن المواضيع الثلاثة اللي عطول عليهم débat هن ال euthanasie، soins palliatifs، وال acharnement thérapeutique. نعم، مرتبطين هن ببعض. ما يعني. هلا ما راح اعرف ترجمها بالعربي، يعني نروح بالعلاجات وقت اللي عارفين المريض ما راح يستفيد. التعنت العلاجي. ايه؟ التعنت العلاجي. التعنت العلاجي. ال acharnement thérapeutique اخطر يمكن بعد اوقات من ال euthanasie. نعم. يعني في اوقات بنعرف انه هالمريض خلص منه بقى رح يستفيد ولا من هالعلاج ولا من هالفحص ولا من هالصورة ولا من هالعنايه المكثفة بال soins intensifs، وممكن نضل مكفيين. نعم. يعني مثل واحد عم يعمل انعاش على مريض عرفوا انه ميت، شبه ميت. اكيد ال acharnement thérapeutique نحن اكيد مش معه، ما حدا اكيد معه، بس القرار بده يكون هون اكيد طبي، ويكون الطبيب عارف شو عم بيكون، يعني اي ساعة بيتاخذ القرار نمرق نصير شيء على soins palliatifs وما نقطع على وما نصير نكفي على ال acharnement thérapeutique. نعم. نعم. يعني هذا القرار اكيد بده ياخذه الطبيب بعد ما يحكي مع الاهل، واكيد هذا الشيء كثير scientifique وكثير علمي، يعني بده يكون مستند على وقائع طبية معينة. نعم. نعم. وبس أكيد في رأي الأهل. أكيد. ورأي المريض أكيد. أكيد. هلا هون عادة بهول الحالات المريض ما بيكون بقى واعي، يعني إجمالا. نعم. بهالمراحل أغلب المرضى بيكونوا منهم بقى واعيين. وأكيد هو بلبنان أصعب، بلبنان أصعب تحكي مع المريض بهالمواضيع، لأنه نحن شعب منا حاضرين لنواجه الموت، مثل يعني نحن مش متصالحين بعد مع الموت، ما عنا كلبنانية بعدنا. نعم. غير الغرب. نعم. يعني كل ال formation اللي حضرناهم بيحكوا انه كثير مهم الناس تكون متصالحة مع فكرة الموت. نعم. بهالمرحلة من الحياة. نعم. يعني بآخر مرحلة من حياتها. حتى بخبرتك بتشوفي أشخاص ملتزمين مسيحيا كمان بضل عندهم هيدا الخوف أو هالعدم المواجهة، يعني ما بيقدروا يواجهوا لكن فكرة الموت. عادة المؤمنين بتحسي بيواجهوا الموت بسهولة أكثر من الغير المؤمنين. نعم. أنا هيدي بخبرتي بعد 30 سنة. نعم. لاحظت هالشيء. إيه نعم. نعم. بلا المؤمن بيواجه بيسلم أمره لله، بهالشيء بيريحه. نعم. بخليه يتصرف. هلا عم تشوفي فيروز في تغير بهالمفاهيم، بهال اتخاذ هالقرارات حول إذا بنوقف علاج ولا ما بنوقف علاج بسبب هالأزمة الاقتصادية اللي عم نعيشها بلبنان؟ هل عم تأثر على هالقرارات؟ يعني أوقات بتكون مبطنة بعجز مادي أو اقتصادي، بيروحوا على قرارات هيك صعبة. لكن حقيقة المرضى عم يوصلوا تعبانين. نعم. المرضى مش عم تاخد دوياتها مزبوط، أو عم تاخد الدواء المش أصلي، أو ما عم بيتحكم، ما عم بيرجع يكفي ال suivi اللي كان يعمله، ال check up اللي كان يعمله منه عم يعمله، عم بيوصلوا المرضى تعبانين، عم بيكونوا بحالات متطورة. نعم. بس أبداً ولا ممكن يتوقف علاج أو ما يتعالج مريض لسبب إنه، أو نروح على euthanasie لأنه ما في مصاري. هيدي ما صارت ولا مرة، ولا مرة أنا شفت قد بكل سنين عملي، ولا مرة شفت إنه توقف علاج أو كان في risque vital على المريض وما انعطى ال soins لازم لأنه في مشكلة ماديات. نعم. هيدي أنا ما شفتها بكل نعم. فترة حتى هلأ بهالأيام الصعبة. بس اللي عم نشوفه إنه هو المرضى عم يوصلوا بحالات متقدمة لأنه ما في suivi médical مزبوط عليهم. نعم. أوقات بتشوفي فيروز في جهل كمان، يمكن أهل بياخدوا قرار يمكن يوقفوا العلاج أو يعملوا في منهم يصرون إنه يتابع العلاج بركي في بعد أمل، أو هيدا ببين لك إنه في جهل أو في كمان نقص قيم بالمجتمع. ايه اكيد، هون كمان هون بيدخل يعني هون ال support psychologique كثير مهم للاهل، وكثير مهم ال communication، يفهموا لوين واصلين، واذا عملنا هيك شو بيصير، واذا عملنا هيك شو بيصير. نعم. يعني هون دور الطبيب كثير مهم انه يفسر ويعطي من وقته للاهل وللمريض اكيد اذا واعي، عن شو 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 عندهم خيارات، شو الخيارات اللي قدامهم. كثير مهمة هاي الوقت اللي بنعطيه للاهل، ويكونوا supportés كمان نفسيا، يعني يكونوا مدعومين نفسيا. نعم. بإحدى هيك قراءاتي شو الكنيسة هيك بتنصح بنهاية الحياة يكون عم بيترافق الشخص، بتسمح كأنه بشيء اسمه sédation، كأنه تخدير. ما بعرف إذا هلا عم بتصير أو أنت شفت هيك شيء بخلال مهنتك، مثل بيتخدر المريض بنهاية حياته لحتى يكون عم بيموت بسلام. هيدا بيصير له، بيصير له تحضير قبل الوقت. هل شفتي هيدا الشيء هون عنا بلبنان؟ هلا هون كل شيء sédation، كل شيء علاجات للوجع، لل douleur، كله نحن ما بنقدر، ما حدا بيقدر يمشي فيه الا بقرار طبي، هيدا prescription يعني. نعم. الطبيب اذا بيلاقي هال sédation ما بتاثر، ما بتكون euthanasie، ايه بنمشي فيها. نعم. مثل ما هو يعني، مثل ما بيحط بروتوكول معين وبنمشي فيه. نعم. بس اكيد كله بده يكون prescrit par un médecin، اكيد لا الاهل بيقولوا لنا ولا نحن من للمرضى ولا حدا، بده يكون هيدا شيء documenté بملف المريض ويكتبه الحكيم وبينمشى فيه. نعم. هو من ضمن العلاجات تبع الألم، يعني من ضمن نعم. العلاجات الألم. مزبوط. بس أوقات يمكن هالعلاجات بتقصر من الحياة، عشان هيك يمكن لازم يوضع المريض بالجو يعني بالفكرة. ايه ايه ايه، بس نحن عادة هو كيف انت بيكون الهدف او النية يلي انت عم تخفي، عم تحطي هالعلاجات؟ ايه. اذا نية تخفيف الألم ولا تقصير لا الحياة؟ هلا لما بتصيري بدوزات عالية، بتصيري بأدوية معينة، اللي بتخافي من ال euthanasie. لا، ما مش كل شيء بينقبل. نعم. يعني معروفين، في بروتوكولات معروفين، في دوزات معروفين، وفي أدوية معروفين. نعم. إذا بدنا نحكي، يعني مثل ما قلنا عنوان حلقتنا اليوم فيروز هو نعم للحياة، وأكيد نحن بنقول نعم للحياة بعدة مطارح، مش بس بنرفض الموت الرحيم أو جريمة القتل يلي مثل ما قالت الكنيسة. في كمان موضوع الإجهاض، أكيد نحن هلأ ما عنا وقت نحكي عن هالموضوع بإسهاب يعني، بس أنت كمان حسب هيك خبرتك بهالمجال الطبي التمريضي، بنشوف أوقات في استسهال إنه شخص أو الامرأة تعمل إجهاض. هل عم تشوفي حسب خبرتك في جهل إنه هي عم تقتل حياة؟ هل في يعني جهل، عدم معرفة، عدم اطلاع على القوانين، عدم اطلاع على نظرة الكنيسة؟ وقت أشخاص بيكونوا ملتزمين ومسيحيين وما بيعرفوا إنه هيدا الشيء مش مسموح مسيحيا، مش مسموح بس لأنه ضد فكرة الحياة يعني. هل بتشوف، شو بتشوفي أنت هيك حسب خبرتك؟ لا، كمان ما نطلع من الوصايا. أنا على طول برجع برد، لا تقتل. نعم. الإجهاض قتل، نحن عم نقتل شئنا أم أبينا. ما فيهم بيصيروا يخلقوا لها كذا كذا عناوين، وبعد ما في روح وفي روح وما في نبض. نعم. بس هي جريمة قتل، جريمة قتل الإجهاض. وأكيد كل cas بحكايتها، كل واحد يعني عنده سبب. هلا لما بيكون السبب أكيد في risque vital على المرأة، لما بيكون في هدف طبي منه أو أكيد مبرر طبيا، أكيد الطبيب مجبر، يعني مجبر وبيعمل الإجهاض لما بيكون في خطر على حياة الأم أو خطر على أكيد على حياة الأم. بس الإجهاض هيك لأنه طلع عبالها المرأة ما بقى بدها يعني ما الولد، أكيد عن جهل، أكيد هل تتوصل لهالمرحلة، وإذا هي مش مسلوبة الإرادة، أوقات الامرأة بتكون مسلوبة الإرادة. يعني حدا عم بيقرر عنا أنها تجهض، خاصة إذا كانت قاصر مثلا. بنشوف من هالحالات عند القاصرات إذا الأهل بيقرروا وخاصة صار في بنشوف سبل للإجهاض كتير هينة، وسائل الإجهاض كتير هينة بأدوية معينة. ايه يعني صار faisable، يعني مين ما كان فيه. أكيد هيدا نابع عن جهل وعن قلة إيمان، وإجمالا الإجهاض عن جد لازم بينحكى عنه cas par cas، يعني نعم. منه شيء فيك تعمميه على كل الناس غير نعم. ال euthanasie. نعم أكيد أكيد، يعني هون كل حالة بحالتها مثل ما حضرتك ذكرتي، أوقات بيكون شخص مجبر، امرأة، أوقات بيكون في ظروف. هلا بس أكيد نحن إذا بدنا نحكي ككنيسة وكالتزام مسيحي وك نحن مش مفروض نقبل بالإجهاض بكل، هي بتصير مسؤولية المجتمع كمان إنه يحضن هالفتاة. يمكن يعني أوقات بتتعرض لاغتصاب. مزبوط. أو بيكون في حدا عم بيهددها مثل ما حضرتك ذكرتي، هون بيصير مسؤولية المجتمع. هون بنقول نعم للحياة، إنه بنرافق هالأشخاص، بنتبعهم، بنأمن لهم محيط يقدر يرافقهم، إنه تقدر تنجب هالولد ويكون كمان كل شيء مؤمن كدولة هون أكيد كتير صعب. ها هي تحدي هيدا للمجتمع ولكل الأشخاص. مهم ما تقتل، تعمل نعم. بدها إياه بس ما نعم. تقتل، لأنه الإجهاض هو جريمة قتل. نعم. مثله مثل ال euthanasie. بس أوقات بيكون حرام، يعني عم نقلها هي جريمة قتل وهي ما عندها السبل إنها تتابع وإنها تجيب هالولد وتحضنه، وكمان بتعرفي قوانيننا يلي بعد ما بتسمح بإنه يتسمى هالولد على اسم الامرأة، أو يعني كتير أكيد في إشكاليات بهالموضوع. نعم. ايه بالإجهاض بدك 10 حلقات. نعم. ميرسي. يعني بنحب نتطرق لكل هالمواضيع عن جد يلي بتسبب هيك إشكالية بالمجتمع، لحتى نبين إنه قد ايه نحن كلنا مسؤولين بهالمجتمع، كأطباء، كممرضين، كرجال دين، ككنيسة، كمجتمع إنساني، كجمعيات كمان، إنه نقدر نحضن هول الأشخاص. فيروز، نحن هلا بدنا ننتقل للفقرة الأخيرة ببرنامجنا. بختام حلقتنا أعزائي المشاهدين، فيروز هيك بكم دقيقة بعد معنا، بحب شوف إذا هل هناك دور مميز للامرأة كامرأة بمرافقة هالأشخاص يلي بيكونوا بنهاية الحياة، يلي عندهم ألم، عندهم وجع، عندهم صعوبة إنه يكفوا هالأيام المتعددة أو القليلة يلي باقية من عمرهم بسلام؟ بال service soins palliatifs عادة نحن صار عندنا كذا امرأة عاملين ال DU تبع مرافقة المريض بنهاية. نعم. الحياة، وكثير بنستفيد من خبراتهم، وكثير بيكونوا support للعائلة وللمريض بال service soins palliatifs. يعني أثبتت المرأة إنه بكل المطارح اللي نحن بحاجة ل support، لدعم، دعم إن كان نفسي، حيلا أنواع الدعم، أثبتت المرأة إنه عن جد دورها فعال بهالمطرح. حتى ال psychologues أغلبيتهم بيكونوا نساء. نعم. الممرضات أغلبيتهم. نعم. نساء. ايه المرأة بكل شيء مواضيع إنسانية بتكون حاضرة وبتبرز أكثر من الرجل. نعم. نعم. ما بعرف ليه، بس لأنه بتصور فيها العاطفة اللي بتغلب. مزبوط. العاطفة الإنسانية أو التعاطف إذا فينا، la compassion يلي المفروض تقدمها للمريض. ايه، وترى يمكن طريقة تعبير عن العاطفة أهين عندها. نعم. التعبير تبع أهين من الرجل، يمكن هو عاطفي بس طريقة التعبير. ال support اللي بيتقدم بال soins palliatifs إن كان للأهل أو إن كان للمريض أساسي، وعن جد كتير بخليهم يطلعوا بيتقبلوا فكرة الموت كتير بسهولة من الناس اللي منهم supportés، اللي منهم بمطرح داعمهم. نعم. فيروز، أنا بدي أشكرك كثير على هالإضاءة على هالموضوع، على أهمية مثل ما هلأ عم تحكي مرافقة هالأشخاص، مرافقة الأهل، ونحن بنحب كثير نضل نضوي على هالناحية من العمل الإنساني الطبي التمريضي، لأنه إذا ما كان في هالحضور هالمرافقة كل هالأعمال بتفقد معناها، بتفقد هدفها أكيد يلي هو المحافظة على الحياة، يلي هو كان أساس أو موضوع حلقتنا لليوم. أنا بدي أشكرك كثير على حضورك، على مشاركتك. merci، merci كثير لك على الحلقة، وكثير حلوين هالمواضيع، وخليكم بهالهمة. merci merci. ونحن بنشكرك، بنشكر كل الأشخاص يلي عم بيكونوا حاضرين معنا لحتى نضوي على هالمواضيع. أعزائي المشاهدين، بختام حلقتي بشكر متابعتكم، وإن شاء الله بالأسبوع الجاي بلتقى فيكم بموضوع جديد. أهلا وسهلا.